قولوا لعين الشمس ماتح ماشي، لاحسن حبيب القلب صابح ماشي. دي شاديه وعايزه تتحكم في الطقس عشان خاطر البيت، ومش مهم احنا. وفي الاخر يقول لك اهل الحب صحيح مساكين، لا احنا اللي مساكين. في حاجه لاحظتها، هو في عشم ما بين مغنيين الزمن الجميل والشمس. يعني مثلا هتلاقي ام كلثوم علشان عايزه تعيش في عيون الليل اطول وقت ممكن مع حبيبها تقول للشمس تعالي تعالي بعد سنه مش قبل سنه. طب واحنا يا ام كلثوم، احنا يا جماعه اللي عايز يحب او يودع يبعد عن الطقس ليه؟ علشان احنا عايشين معاكم، واكيد ما حدش هيعمل زي عمرو دياب ان شاء الله. يعني قال لي الوداع وهقول له ايه؟ يعني قله حيله مطلقه. هو الوداع بيتقال في ايه؟ سلبيه على كسل، ما تفهمش. الغريبه بقى انه بدا يندم كده في النص، اللي هو اخترته ليه واختارني ليه؟ عموره ما تقول باي باي عادي، يعني بدل الاحراجات اللي انت عمال تقولها دي. اللي لاحظته برضو ان الناس وقت الوداع بيعملوا حاجتين، يا بيأوفروا زي الاستاذه شاديه يا بيبجحوا زي الاستاذ مسلم. محدش بيعمل زي عمرو دياب جايب بنك الاسئله قبل الوداع ب5 دقايق. مسلم بيروح لاصحابه على القهوه، سبتها كرهتها ده كان جنون العظمه راكب مخها، رفعالي حاله قال ايه ندمانه فاكراني هرد ده عندها. خلاص يا استاذ مسلم ده انت موف اون جدا جدا. يعدي شهرين ويروح لاصحابه تاني على القهوه، نسيت كاني ما جيت يا شباب. اصحابه بيطلبوا سحلب بالمكسرات علشان يعني الجو برد واتس تو ليت. انتوا بقى لو اتقال لكم الوداع هتقولوا ايه؟